صباح الخير. في ذكرى أيام الجبر من بعد الحزن، لازم نفكر نفسنا ونتأكد إن ربنا أكيد هيجبر قلوبنا ويعوضنا بعد أي حزن وأي ضيق حسينا بيه. لما الرسول عليه الصلاة والسلام يكون الأقرب إلى الله وعاش عام كامل من الحزن والفقد، بيورينا حاجتين. بيورينا إن أي بني آدم من حقه يحزن مهما كان قريب من ربنا. فالحزن ملوش علاقة بإن أنا مش قريب من ربنا أو إن أنا معترض خالص. الحزن بيجي معاه سعي، وبيجي معاه اجتهاد، وبيجي معاه تكملة للرسالة، وبيجي بعديه جبر وعوض. على قد الحزن والصبر والسعي بيجي الجبر من عند ربنا، فاصبروا.